هلا اللبناني النيئة بتسأله كيفك، شو أخبارك، كيف الشغل، بيقول لك ماشي الحال، عم نعكز على المعاش. قد ايه معاشه؟ 1500 دولار. يتعكز عليك فيل كاسر اجرات اثنين، مدى الحياة يتعكز عليك. ولا انت بتعرف ب 1500 دولار هلا بضل الوضع الراهن بلبنان شو بتعمل؟ انت وقت تقبض 1500 دولار بورصة وول ستريت بامريكا بيوقفوا شغل ليشوفوا انت وين بدك تصرف ال 1500 دولار. وبس تقبض ال 1500 دولار ببلش يلعب الدولار والسوق السوداء بلبنان طالع نازل، ورياض سلامة بصير يتساءل شو اتغير بالسوق؟ من قابض 1500 دولار؟ بدي افهم. انت صندوق النقد الدولي بياخذ منك جزء بسيط من ال 1500 دولار لتمويل المشاريع بالدول النامية والفقيرة وإدارة النكبات والكوارث الطبيعية. فاهم؟ انت ب 1500، انت ب 1500 دولار بتجيب موكب هلا وبتعمل وزير وهمي، وزير دولي، وزير وهمي، وحرس وشرطة حواليك. منتعكز على المعاش، بعطلك مرض شو واطي ندل.